طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. والله نقول هارد لك لكل جمهور النادي الأهلي في كل مكان. النتيجة غير متوقعة صراحة. بعد الفوز أمام الفيحاء توقعنا أن يصعد الريتم في ظل وجود الدفعة النفسية والمعنوية المطلوبة، لكن حصل آه، انخفاض وعودة للماضي واكرار الماضي من بعض اللاعبين صراحة. الخسارة سببها أولا يبدو أنه برضو في فوارق في الأجواء، يعني الطقس مختلف عن طقس جدة، والجمهور برضو كان له دور في المباراة السابقة. لكن العذر أن المدرب جديد، وذي مرحلة أنا أتوقع أنها مرحلة بناء أكثر من مرحلة نتائج. لكن فنيا الأهلي صراحة قدم مباراة نقول متوسطة الأداء، كان فيها ضعف في الأطراف واضح جدا جدا. ليما ما حاول يقدم شيء من العطاء، لكن على الناحية اليمين كانت في مشكلة. المدرب أنا أعتقد أنه بدأ خطأ. الصحيح أنه يبدأ كما بدأ في الفيحاء بسعيد المولد، على أساس أنه يعمل الضغط وال على نيل دو بالذات، هذا اللاعب الأشول في نادي التعاون. بعد لكن يشوف كيف تمشي المباراة، وأنت بكده المدرب دخل وهو خاسر تبديل بوجود عبد الله حسون، اللي أنا أقول خبراته ضعيفة لا زالت، مفترض يلعب كبديل في الحالات الطارئة. لكن هذا يوضح أن الأهلي بحاجة ماسة جدا للاعب ظهير أيمن في الفترة القادمة. وأنا أقول أنه في الهلال السوداني في لاعب اسمه أطهر الطاهر عليه سباق كبير من ترجي النجم الساحلي التونسي والأهلي المصري والزمالك. أتمنى ترصدوا أعين الأهلي ويتابعونه، صراحة لاعب ممتاز جدا، ومتوفرين كم ظهير أيمن في الوطن العربي. أيضا ظهرت حاجتنا الماسة لتبديل وغربلة المحترفين صراحة. الأهلي يحتاج قلب دفاع أجنبي، ويحتاج أنا يعني المحاور يكون محور واحد أجنبي، يكون يعني لاعب ظهير أيمن أجنبي، ويكون عندك عمر السومة ثابت. وأشوف أنه والله يا أخي عطاء بعض الأجانب، يعني جانيني وبلايلي أصبح يعني في الوسط، هذا غير يعني محمود. أيضا الأهلي يحتاج لمدير كرة قوي. واضح تماما أنه في تسيب فني، اللاعبين روحهم منخفضة، الأداء يعني تشعر بأن اللاعبين ذات متفككين، يعني الفريق فيه تفكك في الترابط حقه، ما في ترابط لا فني ولا حتى نفسي ولا حتى شد في العزيمة مع بعض، يعني فتشعر بأنه كل لاعب يلعب حسب مزاجه وحسب أهوائه. لذلك أنا أقول وجود طارق كيال أصبح ضرورة واضحة في النادي الأهلي. وجود طارق كيال أصبح ضرورة لخبرات الرجل، لقدرات الرجل على أنه يضبط هذه الفوضى الحاصلة. الأهلي يملك إمكانيات، ولكن لا يجيد التوظيف، ولا يتم توظيف هذه الإمكانات. نتمنى التوفيق في المباريات القادمة، وإن شاء الله في الأذان لا زال في المرحلة الأولى من عمله. نحن لن نتحدث عنه كثيرا، لكن ولا نحمله يعني تبعات الأخطاء الإدارية اللي حصلت، الأخطاء الفنية في الموسم والأخطاء الطبية يعني. لكن بإذن الله الأمور تمشي طيبة، ونشوف كيف عمله في الموسم أو في على الأقل في الموسم القادم، في مباريات كأس الملك ومباريات آسيا، يكون إعداد طيب ويقدر يطلع بتقرير إيجابي جدا، لأنه يغير ويبدل في اللاعبين في الميركاتو القادم. تحياتي واحترامي، وأقول للجماهير تاني هارد لك، وإلى الأمام إن شاء الله. عبد الله مشاري، ملك النيل.